يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. الدوخه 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 الدراري، الدوخه، الله يجيب الدوخه. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرف الألف هو حرف، هو أول مخلوق خلق من الحروف، وهو الواحد في العدد. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا youtubers مغاربة حكموها في المحتوى ديال المغامرات والجن والاماكن المسكونه. بداية بنسنس ومن لا يعرفه. بنسنس ماشي يوتيوبر عادي، المغامر اللي قلب على المجهول، حيث انه كيغامر بحياته باش يوري المغاربة وجه جديد لبلادهم، من ابار عميقة لكهوف مظلمة لجبال موصل لهم حتى حد. بنسنس داير واحد الرسالة واللي هي نوريكم المغرب المنسي والمغرب اللي ما كيتشافش في التلفازة المغربية. كل مغامرة كيعيشها بنسنس فيها خطر، فيها تحدي، وفيها لحظات كتشوق وكتخوف، ولكن هو ديما كيبقى هادئ وكيواجه كل شيء بشجاعة، وكاميرته ديما كتسجل كل لحظة كيعيشها. ومن احمق المغامرات اللي دار بنسنس انه طلع لثالث اخطر ممر في العالم ونعس فيه. عرفتي غير باش هبط، عرفتي غير باش هبط. ناري يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. دوخه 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 الدراري، دوخه، الله يجيب الدوخه. ادرينالين، القلب ديالي في 83 كضرب في 83. ودخل عاوتاني لواحد السبيطار مهجور بالليل وطلق فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقدر انه يتحمل 3 د القرصات من عقرب سام، وفي الاخر شواه وكلاه. صافي مت، انا مت، انا مت، انا مت، انا مت، انا ميت، انا مت، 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 انا مت. فين هي؟ اش ولات؟ هاي دخل المقبرة وحفر فيها قبر ودفن راسو باش يجرب الحياة ديال الناس اللي كيموتوا. شوف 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 بحال هكا يا وليدي، بحال هكا، بحال هكا يا وليدي. ناري ناري ناري، ماشي عاد باش تراجع خصني وليدي، ولكن راه كتحسب الضيق، كتحسب الناس كتخرج وما كتدخلش. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. واخر فيديو بوسطا دخل واحد الكهف بالليل كيمارسوا فيه الشعواده، وهذا الشيء كله بلا معدات وبلا طاقم تقني وغير بوحده. وبلا ما نقول لكم بنسنس وشكون هو وشنو دار، حيت بكل بساطة المغرب كله عارف وشاهد على المغامرات اللي دار. ايمن سيمبا هو واحد من افضل صناع المحتوى اللي دازوا في الويب المغربي بكثر من 3 المليون subscribe. وما نساوش الجودة ديال الفيديوهات ديالو اللي هاربه على بزاف ديال البرامج اللي مقيومين بالزبابل ديال الفلوس. المهم من سنة 2016 حتى سنة 2017 ايمن غادي يدخل واحد الهيت جديد للويب المغربي واللي هو العاب ديال الجنون بحال لعبه مريم. لعبه مريم كانت دايرة ال buzz في ديك l'époque ديال 2017، وهنا ايمن قرر انه يبدل المحتوى ويركز بزاف في المحتوى ديال الرعب، حيث ان هذا المحتوى كان منعدم عندنا في الويب المغربي. وهنا غادي يبدا باول فيديو اللي هو لعبه ويجا، وايمن غادي يكون اول مغربي غادي يجرب هذه اللعبة في دارهم امور 12 ديال الليل، وقرا كتاب شمس المعارف في live. أن حرف الألف هو حرف، هو أول مخلوق خلق من الحروف، وهو الواحد في العدد، لأنه منه أسرار الأقوال، كما أن الحروف من أسرار. انتم عارفين الخطورة ديال هذا الكتاب وشحال من واحد خرج عليه في حياته، ودخل ديور مهجورين بالليل بوحدو، ودخل المقابر عاوتاني بالليل بوحدو، وما خلاش شي حاجة ديال الرعب ما دارهاش. دابا نخليو المحتوى ديال الجنون والرعب à part، وندخلوا للمحتوى ديال الفافيلات والفراده والقرطاس، شي حاجة ما تقدرش تشوفها عند شي youtubers ولكن تقدر تشوفها عند زيزو فلوغ. بدا الفيديوهات ديالو سنة 2018 بحكم انه ساكن في المكسيك، ومن اخطر الفيديوهات اللي اللي دار انه دخل الاخطر حي في الكاريبي وانتم راكم عارفين، ودخل عاوتاني الاخطر حي في جمهورية الدومينيكان. والفيديو باش بلبلها في الويب المغربي انه دخل الفافيلا في البرازيل بالكاميرا، دخل ورانا الاحياء الشعبية وصور بلاد بسلاح. وللعلم فقط فراه ماشي هو اول مغربي دخل الفافيلا، بل حتى شروقات دخل ليها ورانا الجانب المظلم لهاد المدينة. ولكن حتى زيزو يستحق يدوز معنا في هاد الفيديو حيتاش كيتعتبر مغامر ومغامر ديال بصح. ولا نسيت شي واحد قولوها لي في les commentaires. كان معكم موناليز والسلام عليكم.